Hello, j'espère راكم ملاح. Moi ça va très bien, الحمد لله. Alors اللي شافوا la story تاع مايا رجيل راهم حيفهموا على واش جيت نهضر. اللي ما شافوهاش راني حنفهمكم. شوفوا، المشكل ماشي مشكل، le malentendu اللي صرا سببه كامل الناس اللي تحب دير الفتنه، الناس اللي تحب تشعل النار. انا جاو لي عباد قالوا لي هضرت فيك وهي راحوا لحقوا لها الهضره. كاين تانيك ايادي خارجية حوجك الجوارين، وانا ما نخليش الجوارين يستشفاو فيا. كما يقول لك، انا وخويا على ولد عمي وانا وولد عمي على البراني. قدا بيناتنا معليش، mais كي يلحق البراني لا لا، خويا نحبك ونموت عليك، ما كان والو، ما كان ما دخلك. Donc c'est ça، صرا un malentendu، دخلوا بزاف عباد، بزاف les pages، بزاف كانت خلوطه اللي يحبوا يديروا الفتنة ويحبوا يشعلوا النار. وحنا انا بنات ولاد بلاد وحده، والحمد لله رانا فريناها. هضرت مع مايا وبشرى حفيظه، كامل اللي تهضروا معاها، والحمد لله اللي خلاصت هاد الحكايه. انا le plus important pour moi c'est que الطفلة راهي confirmات، c'est bon، بليك انا jamais ما نويت لها الشر، jamais ما كانت عندي تصويره ولا. قلت لكم كانوا كاين ناس يديروا الفتنه، يروحوا يقولوا لها هكذا وانا يجوا يوصلوا لي الهضرة بالمقلوب et tout حتى شعلت. كاين ناس يحبوا يشوفوا، كاين ناس هكا يحبوا يشوفوا les bagarres، يحبوا يشوفوا المشاكل، وانا مانيش حنعطي لكم هاد l'occasion. تعرفوني انا على سكارة نموت. خلاص الحمد لله لي، parce que والله عباكم البارح déjà ما كنتش مليحه. قد ما نكون بالك من داك نتقلق et tout، mais ما نحبش soit تصرالي ليا soit ليها. ما نحبش الناس تستشفى، ما نحبش العديان يستشفاو ولا البراويه يستشفاو. مشاكلنا كما يقولوا زيتنا يقعد في دقيقنا، c'est bon et voilà، le sujet est clos. خلاص السيناريو تاع مايا ولينا، نلتقي في الحلقة القادمة في سيناريو اخر، ان شاء الله يكون سيناريو شباب ويطلع ال moral الخطرة الجايه. Bye. وعندي رسالة نوصلها les pages، parce que علاش انا depuis toujours عندي problème واحد مع الصفحات تاع الفتنه، parce que علاش يخلو كامل ال positif، يبارطاجيو غير ال négatif، وهما هما البؤره تاع الفتنه، parce que هما راهم الاعلام. Les pages هادو راهم الاعلام في les réseaux sociaux، تسمى هما اللي يوصلوا للخارج ويوصلوا للبراويه et tout. L'image اللي كاينه وكاع واش صاري في بلادنا هما اللي يلحقوها. Donc au moins كي تحبوا تلحقوا، لحقوا حاجة مليحة على بلادكم، طلعوا بلادكم، ماشي تروحوا ترفدوا المشاكل وترفدوا les malentendus وتزيدوا les titres من عندكم بالعريض غير باش تطلعوا les vues وتطلعوا les j'aime و les commentaires، parce que هاد الحاجة عيب. Voilà, c'est tout.